صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمن، والماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيق لي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 فقد غدا مهرولي. والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالمقل. وفتية سقونني قهيوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان الحليب الزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طب لي. شوى وشاهش على ورق سفرجني، وغرد القمر يصيح مللا في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويلل.